يا مشعل، ايش ذا اللي شفناه في سنابك؟ وش ذا اللي شفناه؟ ومن اتفقنا انك تصور بنات وتحضر في بنات على وجهك احجز وراود علي بسرعة. ذا الحين ذا اليوم ذا الليل ارجع. لا هات الجواز ما تستاهل. لا حضر قدام، قد علمناك حضر قدام يمين وشمال. ها هيا. الله ياخذك يا احمد، الله ياخذك، الله ياخذك، الله ياخذك، الله ياخذك، الله ياخذك في هذا اليوم. مسي على امتي. هاك تصور، ايش تصور؟ تدري ان في اتفاق، تدري امي عني، وتدري ان امي تسوي فيني السوايا. خلاص لاني انا اخاف عليك. الله ياخذك، الله ياخذك في هذا اليوم. مسي على امتي يا مريم. خلاص مشعل، خلاص هي غلطة والواحد يغلط وما عليك. شوف لازم ان بعد كل غلطة. انا خويك سويت فيك اشياء، صورتك وانت مع التايلندية وانت تايط عليها. التايلندية اللي تايط عليها، تسوي انك تايط عليها يا ملعون يعني. عشان عندنا اليوم بنتبارى مع تايلند. تروح تقنقن معها ذاك. طيب اسمع، منو ذاك؟ اللي في سوق درب لوسيه. ايوه طيب اسمع، خلاص يا اخي امك قالت لي، قالت اي مشعل يخالف شيء تقول ارجع، اعلمك، تقول ارجع كذاب. اي والله لا تقول ارجع. ليه ارجع؟ ما ابغى ارجع والله. بكلمها. ايش بتسوي؟ بقول لها، بقول يا خال انها غلطه وانها طلبوه وانها انا والله ما كنت. لا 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 تخليني اكلمها. لا والله لا. كيف ما تخليني اكلمها؟ والله انت تكلمها. والله لا لا والله انت تكلمها. لا والله انهم هم اللي كلموه، الصدق والله انهم هم اللي كلموه، قالوا بالله يصورنا واستحوا ويحسبون. رجال انبسط. دقيقة ولا شفت احد ولا وننبسط وعلينا بالخير. طبعا متجهين الحين يا اخواني للملعب ان شاء الله لحضور المنتخب السعودي، الله يوفقه ان شاء الله يسدد رمية. كم توقع؟ 3-1 ان شاء الله. 3-1. وانت يا ابو حنيف كبير؟ 4-0. 4-0. صورني. كم توقعك؟ اوه. السلام عليكم. بالتوفيق يا شباب، الله يوفقنا ان شاء الله لما يعز ويرضى. ايش الكلمة قلت؟ دقيقة طلعوني منها، طلعوني منها، ما لي اي علاقة، لكن اذا فاز ترى السبه سبب من الاخير. اك ما تجيب لنا تيشيرتات ولا تجيب لنا ذي، وما كنت المسؤول؟ مسؤول، بس انا ماني مسؤول عن ملابسك. لا لا مسؤول، انا اول مرة اسافر واول مرة اجي قطر واول مرة احضر هذا الجو ال vibe هذا، لكن وجيت دعما لوطني، فلو سمحت جيب لنا تيشيرتات ولا عنك واجب هذا الشيء. ما لي فضل اكيد. الشيء الثاني في مجلس الجمهور هنا السعودي والسعودي. اكيد. انت سعودي. انا مش بني ادم، انا سعودي. okay اخواني انا جبت فكرة. احلف باللي جابها. امانه امانه. لا لا ايه انا اللي جبت. يا اخواني اللي يبغى يشوف التغطية، طبعا في يكون تغطيه احترافية بحساب احمد بيمسكها مازن، والمهس والضحك والاشياء العفوية واللي تحصلنا في الملعب راح تكون في سناب عشان تستمتعون كذا وكذا. تلعب الحبلين، فعلى احط لكم حسابه وكلكم عنده. يستاهل والله العظيم هذا الرجل ما يستاهل صراحة، اللي يعزني ويغليني يروح. طبعا تجهيزات ونعبي المعدة قبل ما نبدا الاحتفالات، حاطين قدامنا عشان نشوف الناس والعالم. لا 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 اهدى. قلبه قلبه، ايوه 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 ايوه، الله قلبه يا اخوان. ما اي اغنية يلعب عرضه. اي تنفع يا اخي العرض، تنفع مع كل شيء يا اخي. اتحداك تجيبها يا احمد، اتحداك والله. مع انت ترى طولك 130 مدري كم طولك. الارتقاء يا رمي. يلا ورني. باك تتجه ها. كيف طوله؟ يلا بعدي بعدي بعدي، يلا رح رح اتجه. ها سفري. ايوه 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 ايوه، يلا يا المستعان. اني قد قلت لك انك زعنوني يا احمد. بعدين هي غشاشه. كذاب انك قصير انت. لا قاعد شويه انتظر. يلا رح. ابعد ابعد. Okay. يلا يلا رح رح. ايوه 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 ايوه. تحط التذاكر يا رب يا رب ندخل. المفروض ننتصر، المفروض ننتصر باذن واحد احد، باذن واحد احد. الله ينصر، الله ينصرنا ويسدد رمينا ان شاء الله. This is 3. باذن الله منصورين. الله يوفق. يلا فرجنا على الله، فرجنا بسم الله. العب يا الاخضر. ايوه ايوه. جوال ضايع، جوال ضايع، جوال جوال ضايع، جواله جواله. الله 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 الله، اقسم بالله يا اخواني يا اخواني. انظر. السلام عليكم حبيبي. الله هلا بالشيخ، حياك الله، مرحبا بك. الله يا قاعد اشوف اللعيبه من قريب، اللعيبه قاعد اشوفهم من قريب. فين العرب؟ منو ذي؟ فين هو؟ ترى اول مره اشوفه في الحقيقه. سيد الحميد حدروس. منو؟ حدروس. نشوف مقعدنا، قل له بالانجليزي ابغى مقعدي. اتحدى. وين انا؟ ما اروح مني؟ منو؟ وين اروح؟ معنوياتك قبل المباراة؟ ملعونة ام، اقسم بالله لازم ينبسط يا اخوان، انا اخر سفرة في حياتي. توقعاتك؟ والسبه انت. توقعاتك؟ توقعاتي 6-2. 6-2 وباذن الله لها طريقه باذن الله. طيب بإذن الله. اول مره تحضر ملعب؟ نعم اول مره احضر ملعب. طيب. اول مره اشوف سالم الدوسري على الواقع. التلفزيون هني. وين نروح؟ لا مني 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 هنا. 104 B. تايلاند with us. تايلاند. تايلاند with us. صورتها صح؟ ايوه. شفت يا امه يا امه. عقب الله يلعن. كم في مليون في هذا الملعب الحين في المربع ذي الاخضر؟ كم في مليون؟ كم في مليون؟ يعني اي لاعب ذا الحين عقده كم هو؟ وفي وسط هذا الملعب. من يشجعهم كذي؟ حتى الفلوس اللي جينا فيها ترى ارسل والتذكره ضبطنا فيها واحد. ارحب وارحب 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 وارحب. والله انه يشوف كيف يمشي، والله انه يمشي زينا، يمشي زينا. الله يلعن الشيء. شوف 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 فين ال play؟ اخر واحد. البلانه. ارفع الاخبار يحمل النور المسطط والدنيا. الله اكبر يا موتي للعلم والوطن. الله الله. اصور لك حبيبي. والله قاهر الكاميرا ترى بس على الكاميرا بس عشان الانارات كان في تحصيل. الله يبيض وجهك، الله يريح، الله ييسر امرك، الله يوفقك، الله ييسر امرك في هذا اليوم الفضيل. اذا سالم ضيعها السنة اللي راحت هنا يوم حضرت انا كاس العالم، والله انا يوم حضرت انا هنا. لا، ما بيضيع. ضيعها سالم. بس ما ادري كاس العالم. بس ما بيضيعها. شوف بيضيعها لانه ضيعها السنة اللي راحت يوم جيت انا لحالي. الله يلعنك الله يلعنك. الحين سالم ما بيسجل اللي حضرتها، بيسجل كذب الحين. الله لا يوفقك. ها يلا يا رب، يلا يا رب، يلا يا رب. ايش قصة هذا المرمى؟ ايش قصة هذا المرمى معنا من زمان؟ يا اخي ايش فيه؟ كيف المباراة؟ كيف المباراة؟ ايش رايك في المستوى؟ الى الان لا، الى الان ضاغطين الحمد لله، سوينا اللي علينا واللي علينا بزيادة الحمد لله، سوينا اللي علينا والباقي. رقم 7 في المنتخب. ليه؟ سلم. بنتري صح؟ ايوه لا سوار خباع. خلاص عادي متأهلين. بس المرمى هذا من زمان هو ضدنا، كل شيء ضدنا. ليه؟ حظنا ما يخدمنا ولا منتخبنا فنان. اقسم بالله حرام، والله حرام. بلد جول سجل يا خلاص. صوتي راح يا اخوان، غيرنا مكاننا والله. هنا في عيال هناك كلهم ساكتين، عقال اللي هناك معهم فلوس. لا هجمة. دورك. ايوه تعال سلم. ليلى سعودي ما شاء الله. ليلى ليلى كذاب، ما عاد قالها يا كذاب. لا من للصلاة تشجع ولا تعرف، او انت ما حضرت مباراة، والمباراة حضرتها ما فزت. احنا كذا ولا كذا متاهلين، بس انك صلاة نبغى نفرح بهدف يا اخي. ستريبس راس. بليز. خم اسكت. طبعا طلعنا مع هذه الاغراض كلها. كم حسابك؟ اقول كلكم ارخص من لا احسن بس الصيغة ارخص مني ما لا تعقب السعر. والله سعرك ارخص مني. زبدة يا اخوان، شارين فوق يمكن انا شاري فوق يمكن 10 قطع، وهذا شاري قطع، هذا حسابه 500 وانا 500. يا اخي انت تبي تسولف صدق سناب تسولف. مرحبا لك يا اخوان، خلوا عني انا بعلمكم. ها شوفوا، انا شريت القطعة دي 2 3 صح ب 500. انت شوف كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 والحساب ب 500 يا اخوان. What the hell؟ طبعا اتفقنا اتفاقية عشان يكون الحضور فخم جدا، نسوي في حسابي تغطية احترافية، يعني نسلم مازن جوالنا الجوال وبيصور يغطي لي انا ومشعل والملعب وذا، وفي سلام مشعل لا بنمهس مع الشعب ونضحك ونبسط. الفكرة صراحة حلوة وانا اقترحتها عليهم. والله انه كذا. شباب انا بنزل الان في تويتر تذكره، باقي عندي تذكره بنزلها في تويتر، اللي قريب من الملعب يصور الشاشة ويدخل، اول واحد يدخل اجعله من نصيبه، لاني والله ما ادري من قاعد يدور ويختار، فبنزلها في تويتر اللي قريب من الملعب يروح، جعلها بالعافية. جوال ضايع، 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 جوال ضايع. يصور معك يا عيب. يحمل الدور المسقطة يا الله يا موتي عطاه. السحب. تسلل. اخوان شوفوا، طلعنا من زارا اشترينا اغراض. طبعا انا اشتريت 3 قطع 535، هذا اشترى زارا كله طلع ب 535. اتوقع ماسك عليهم شيء؟ عارف اشتري. ها؟ يا رجال انت رخيص، دور رخيص. وانت؟ لا دقيقة امزح والله امزح. انا اسف. اسحبها. لا امسحها من فمك الحين الكلمة اللي قلتها. اسحبها. ايوه والرخيص في علمنا. لا دقيقة، لا امسحها مثل ما مسحتها امسحها. لا والله امسحها. وانت اشترى. طبعا اليوم لازم نتابع نشوف.